حدثنا الإمام ولي الله بن عبد الرحيم الديلمي قال حدثنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال حدثنا الشيخ أبو إسحاق إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني الشارزوري قال حدثنا الشيخ أحمد بن محمد القشاشي قال حدثنا أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال حدثنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن حمزة الرملي قال حدثنا شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال حدثنا شيخ الإسلام الحافظ شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن علي بن محمد المعروف بابن حجر العسقلاني قال حدثنا الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي قال حدثنا الشيخ أبو العباس أحمد بن طالب الحجار قال حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن المبارك الزبيدي قال حدثنا الشيخ أبو الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي قال حدثنا الشيخ أبو الحسن